عليكم خواتاتي. اليوم الجو حار، خرجت نضرب انا وصاحبتي واحد الدويره برا. بغينا نمشيو الكورة ونشوفو سيليا دي سولد، واش كاين دي بروموسيون. انتما معنا وغادي تشوفو كلشي، شوفو واش كاين دي سولد ولا ما كاينش، ولا نورمالمون بداو لي سولد كما كتشوفو. غادي نشوف واش كاين ولا ما كاينش. ما كتشوفوا الشمس حارة، زوين الجو، واخا الشمس كاين البرود، شويه البرود، جو زوين. غادي نمشيو نشوف دابا كيما قلت لكم واش كاين دي بروموسيون في كورة. حنا قربنا. حنا وصلنا الكورة كما كتشوفوا، الدخلة ديالها منا. كتعجبني الكورة، كنجي لها كتعجبني، كندخل داخل كاين الحوايج بزاف، كنفوجو ملي كندخلو لداخل، كنرتاح ملي كندخل، تكوني على الراحة ديالك، كتشوفي اللي بغيتي، تختاري اللي بغيتي، من بعد كتمشي تخلصي وكتدي الحويجه ديالك. الناس مزيانين كيساعدوا معك، الا بغيتي شي حاجه تطلبيهم على شي حاجه كيعاونوك، كيوريوك فين، يلا عمرها سلعه، كلشي مزيان. كما كتشوفوا ها هي كره اون زوينه. هم دايرين بروموسيون 50%، 400، 30%. شو ندخلوا هادو ديال الصيف. اكزومبل هادو دايرين لهم 50%، هادو 39 €. اكزومبل هادي كانوا كيديروا لها 18 ودوها 9 €، ما 50%، 9 €. هاد دي كاسكيت كيديروا لهم 7,97 € بوغ ليتي، هادو بوغ لي زونفون. هادو 6 €، هادو 6 € تيشيرت بوغ لي فام. هادي كاين طاي 44 40، هادي زوينة.
هادي 9 اورو au lieu de 18. اليوم مديرش فيه البروموسيون هذا. هادو دي بتي بخي هذا pour la maison. هادي طابلية pour la maison. Les vestes pour l'été. هادي 12 اورو. هادي 12 اورو. ثاني عندي بروموسيون 15 اورو. هادو دايرينهم 50%، يعني 18 درهم 9 اورو هذا بوغ ليفير هذا. هادي دايرين لها 30%. هنا pour الرجال par exemple دايرين بروموسيون encore. Là pour les crèmes. Crème pour les mains. Combien? Ah bon. Oh, c'est la prochaine. Là pour les brosses et tout ça. Il n'y a pas de promo. Non. C'est des brosses. Pour les cheveux, tout ça. Pour les masques, pour les cheveux. Pour le visage, pas pour les cheveux, c'est pour le visage. هذا un sérum pour le visage Axios, c'est 12 euros. Autant je vais voir, ça c'est bon pour le visage. هذا زوين للوجه un sérum Axios anti-rides. On va voir. هذا زوين، هذا كنت درتو مخير، هذا زوين، هذا كيجبد لي وجه زوين. غادي ندي واحد منه زوين، كيدير 12 اورو 76. فوالا زوين، هذا كنت ديت منه زوين. كاين هذا 13 اورو. المهم لقيت هذا واحد اخر نفسه، ولكن هذا فوق على هذا. الوغ ديت هذا لقيت كاع داهم بقى غير واحد، ديت واحد. بقاو جوج، ديت واحد. هذا كيبان لي على حسب، يمكن هذاك احسن، ديت هذا. هنايا بوغ لي بتيت في دي روب avec ça. C'est joli, hein? Bon, avec les robes. Ça c'est 9 euro. Tout petit.
te plaît. Ça c'est bon, regarde. C'est pas élastique. C'est pas élastique. C'est élastique, hein? Hein? C'est pour les filles? Ça c'est pour les filles? C'est pas bon ça, non. Oups. Non, non, c'est trop petit. C'est petit pour toi. Non, pas bon. Pas... Tu veux ça? On va voir ça. C'est quoi ça? Ça c'est des bons, hein? C'est pour Malax, elle aime beaucoup. Elle aime beaucoup ça, waouh. Très très bon. 6 euros, هذا 8 euros et ça 6 euros. هذا 6 euros, mais avec les manches. هذا دي تجير فيهم 30%. 30 c'est-à-dire يمكن 9 euros. هما 12 وديرهم 30%. pour les filles هادو زوينين. En fait, mais c'est des... C'est bon. Quelle taille? Oh, désolé. C'est bon, Rad. Très très bon. Élastique. Les jeans élastiques, voilà. Tu vois ici? Regarde ici. C'est très bon, Rad. Même quand tu laves, ça reste comme on a fait, on dirait qu'on a fait des repassages. ملي كيتصبون بحال اللي حددتيهم. Moi j'ai déjà acheté ici, mais c'est très très bon. On n'a pas besoin de repassage. Ça sort comme il est repassé quand on lave dans la machine. Ça change pas. C'est très très bon. J'ai déjà acheté parce que chaque fois j'achète ici. Mais c'est bon. Ok, c'est bon, hein. Très très bon. غادي نديرها منهم. هادو الفيتامين او كيديروهم مع لي وبيا كديرهم ديريكتومون سور الفيزاج ولا كتخلطوهم مع كريم دي جور ويا دي نوي. هادي زوينين هادو. سون دي فيتامين. وي كيديرو 4 اورو. كيديرو شريه. هذا واحد ما كيغسلو به ديماكيون زوين. كديري تمسحي وجهك كتخلطي هكذا ابخي كينظف كاع الوجه. نيطواتي لو فيزاج تري تري بيان. وكيخليش الوجه ناشف. هذا كيدير 3 اورو. غادي ندي واحد تري بون. هذا يخلي الوجه ميدم. سي bon ici. هذا كيديروا لهم plus un gratuit. C'est 3,49 €. C'est des beignets. Oui. Ici il y a des... On avait 4 €. Des petits plats au chocolat. 4 €. Moi je prends une. C'est la même chose. C'est 3 €. 2,99 €. Le chocolat. On va voir ici. Même chose. La même chose ici. Ici aussi c'est 2,99 €. Plus 4 gratuits. La même chose. La même chose. Tout partout de promotion. Ça
Ça c'est 11 € mais les tout des fruits c'est bon ça, très bon, j'ai déjà goûté, c'est bon, c'est délicieux. زوينة هذه كده بزاف. هذه عاوتاني صافي البنان مي هذه سي تري بون. هذا بيك تو سور دو فروي. هذه ميم شوز تري بون. هذه دايرين لها 8 €. هذه باي هذه لا بتيت تاي. tout des fruits passion et tout avec 8,99 €. هذه زوينة déjà goûté. Très bon. On n'a pas le couteau pour couper, sinon on va manger. Ici, il y a toutes sortes de fruits. Non, il y a tout. Il y a des passions, il y a les fraises, il y a les raisins, il y a tout. Très bon. Avec des هذه pour l'anniversaire. Très bon. Oh, très bon. Oh, c'est bon. Oh, c'est très bon. Très bon. On accueille les poissons tout frais. هنا كاين واحد باكوس، جيت نشري باكوس منا للبنت. كيبيعو زوين هادشي هنايا. رواية السلام عليكم خوتي خواتاتي. بعد ما رجعت من كورة للدار غادي نوريكم شنو شريت. شريت هاد لي صوندال هادو زوينين، هادو كما كتشوفوا راهم خفاف ومريحين في اللبسه وزوينين حتى في المنظر، كيجيو رائعين في اللبسه وكيجيو زوينين على الرجلين ومامطو خفاف كاش كتمشاو بهم مكتحسوش انكم راكم لابسين، ومامطو زوينين في هذا الصيف تخرجوا بهم ولا تجيبوهم من لي بارك ولا البحر ولا فيما بغيتي تمشيو بهم تمشيو بهم، راهم زوينين وكيعطيو واحد المنظر زوين للرجلين. شريت عاوتاني هذه شريتها هذه بها بالشورت زوينين، كانوا دايرين لهم 16 €، ديتها ب8 €، يعني 50%. وشريت هاد لي غوب هادو تاع القطن زوينين باردين ومريحين ومزيانين، كانوا دايرين لهم 15 €، دايرهم 50%، ديتهم غير 7,50 € بوغ لا غوب. خديت منهم جوج، واحد في هاد لا كولور وواحد في هذا. شريت جوج باش نبدل فيهم في هاد الصيف، باردين وزوينين ومريحين كما قلت لكم. وشريت هاد السيروم اللي ديجا وريته لكم تما في كورة، راه زوين كافيكاس. هذا جي ديجا اسيي. اللي عنده لي غيد كيغيدوي لي غيد كيبلع دوك لي غيد كيرجع الجلده ليس او ميم طون كيجبد الوجه، وراه زوين. انا جي ديجا ايتيليزي وكيرد الوجه بحال زوين، كيرد الوجه فيه واحد الرشاقه زوينه في الوجه، وميم طون زوين وكيرد الوجه رطب. نورمالمون كدير فاش في الصباح فاش كتفيقوا اول كتغسلوا وجهكم ومن بعد كديروا ابخي
كريم دي جو، ومن بعد كديروا المكياج المعتاد اللي كديروه. راه زوين وماشي غالي، راه غير 13 اورو كيدير. غير جربوه راكم ما غاديش تندموا، راه زوين وكيدوم كيدي شي شهرين ولا كتشري غير وحده بحال هادي راه كدوم لكم واحد شهر شهرين. رق واقتصادي وزوين، كديروه من الصباح للصبح وكيشد لكم كاع النهار كله. وديت هادي تاع اليدين، هاد لاكريم تاع اليدين زوينه، كترطب اليدين وكتغديهم، خصوصا اليدين اللي كيكونوا ناشفين راه زوينين. كترد اليدين رطب وميمطو كتغديهم كما قلت لكم، وراها ماشي غاليه حتى هي، راها زوينه، كدير غير شي 4 اورو شي حاجه، حتى كتبقى كتدي واحد 2 موا يعني مزيان كدوم، ما غاديش تندموا الا شريتوها. وشريت هذا عاوتاني ديماكيام، حتى هذا عاوتاني زوين، كيحيد المكياج في الساع وميم طون كيرد الوجه رطب وما كيبقاش ناشف، وراه كاع بور تو لي بو تيب دو بو، يعني كاع جميع انواع الجلد، وراه زوين. غير بمسحه وحده كيمسح لكم كلشي داك المكياج اللي كتكونوا دايرين، وميم طو كيصبر حتى هو، راه كيجلس مع كتمسحوا به غير من الليل فاش واحد القطنه كديروا المره الاولى والمره الثانيه وصافي كلشي كيتمسح خطره واحده، كيبقى الوجه ميدم. وملي كتبغيو ديروا غير كتخلطوا بحال هكذا، وكتخلط هاد البلو مع البيض وانتما كتمسحوا وجهكم في ميم با 1 مينيت. المهم هادشي خواتاتي اللي شريت، نتمنى باش ما كنتش ثقلت عليكم، والى فيديو قادم بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.